كيف حالك؟ الحمد لله يا مولانا قرشيد صاب. هل أنت طيب؟ الكشميري. أنا طيب ما شاء الله، مسرور بلقائك في إسلام آباد في مسجد فرقان. فرقان. الله أكبر، بعد ما شاء صلاة الله. الفجر مع الجماعة. بعد البيان مع جماعة الصومال ما شاء الله. المقدشين. فرحت جدا بلقائك ما الحمد شاء الله. لله الحمد لله، كلنا مسرورين بلقائك، جزاكم الله خير. الله يبارك. أنا أتعلم اللغة العربية بعد صلاة كيف تعلم العشاء. أنت الأستاذ؟ لا أنا أستاذ ولا أنت أستاذ. كيف أنا يا شيخ؟ الحمد لله. كيف أنت أتكلم اللغة أنت العربية؟ هذا بسيط جدا، بس تذهب إلى بياتي خلاص. لا أنا أتكلم الصحيح. تكلمت ما شاء الله، صحيح كلامك صحيح. أنت دعائي إن شاء الله. لكم الدعاء ولنا الدعاء إن شاء الله تعالى. لا تنسانا بدعائك. دعاء الأخ المسلم بدار الغيب مستجابة. مستجابة. بعد صلاة العشاء أنا ذهبت في بهرية وتعلم اللغة العربية واحد الطالب. نعم أنت تعلم. نعم تعلم. أنا معلم. نعم أنت تعلم. معلم العربية. نعم نعم، واحد طالب. واحد طالب موجود في بيت. لماذا يريدون يعلمون أولادهم اللغة العربية؟ الحمد هل لله. سألت؟ أتعلم بالاشتياق. لا، هل سألت أنتم تعلمون أولادكم العربية إن شاء الله. وعندكم فصل واحد طالب؟ ما المقصود وراء من هذا؟ لماذا لم تسأل؟ أنا واحد طالب موجود لا الكثير. وبالمدرسة في المدارس الدينية موجود كثير طلاب. نعم. ما شاء الله. أنا فرحت جدا أنت تقول زوجتي 4 ما شاء الله. 3 4. الشيخ يبين في الفقه الحنفي 4 جائز في الفقه الأنفية 4 ولكن زوجات أنتم جائز. قررتم واحدة. ولكن في الفلوس مسألة فلوس. الحمد لله بفضل يا رب، بفضل الله عندنا الآن 3 ما شاء الله. 3 نعم. ما شاء الله. كم أولادك ما شاء الله؟ الحمد لله أكثر من 10. أكثر من 10. 10. سبحان الله سبحان الله. بارك الله في أولادك وما شاء الله. لنا كم ولك. عمرك يا شيخ؟ الحمد لله تقريبا 50 سنة. 50. 50 سنة. ما شاء الله. أنت صغير كيف هذا 50؟ بحيثية البجم ما شاء الله. سبحان الله 50 أنت سنة. رجل شاب ليس ضعيف. سبحان الله. هذا بفضل الله. ماذا تعمل في الشمالية؟ بس أعمال 5 في الدعوة مقامي. الدعوة والتبليغ. جهد الدعوة. لا في هذا عملنا يا شيخ. لا في بس هناك مكتب صغير أذهب صباحا. مكتب نعم. الكتب. لا مكتب للشركة. شركة. ما شاء الله. مكتب الشركة. للحسابات. أي شيء شركة؟ للحسابات. شركة إلكترونية. إلكترونية. ما شاء الله ما شاء الله. الله. يا شيخ فيصل هذا أخي من الصومالية ما شاء الله. هذا يتكلم معي. ما اسمه؟ محمد إسماعيل. محمد إسماعيل. اسمه محمد إسماعيل ويسكن في الصومالية والآن في الباكستان في العاصمة الباكستان المركز الفرقان موجود ما شاء الله ويفرح. أنت انظر إلى هذا الشيء. جزاكم الله خير. جزاك الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله.